بتصويتك هسه انت اللي راح تحدد من هو نجم عراق ايدل. رقم 1 علي السلام، 2 هيا حازم، 3 بدر باسم، 4 محمد الجاسم، 5 همام صباح، 6 عمر الدليمي، 7 علاء الفرطوسي، 8 أحمد طوبان، 9 عفراء سلطان، 10 سليم سالم، 11 نور العبد الله، 13 زعيم أركان، 15 وردة الحنين. صوت هسه نجمك المفضل عبر إرسال رقمه برسالة قصيرة إلى الأرقام التالية، وبإمكانك التصويت عبر تطبيق MBC Vote. عراق ايدل الليلة 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق. غني يا عراق.